هل تعلم أن آكل النمل هو أحد أغرب الحيوانات في العالم؟ يعيش في الغابات الاستوائية، ويتميز بجسمه الطويل وخرطومه الفريد. آكل النمل يتغذى على النمل والنمل الأبيض، ويستخدم لسانه الطويل لالتقاط فريسته. يمكنه تناول ما يصل إلى 30,000 نملة في يوم واحد. آكل النمل ليس فقط غريب الشكل، بل هو أيضاً حيوان مهدد بالانقراض. هل ترغب في معرفة المزيد عن هذا الكائن الرائع؟